كتير من الناس طلبوا ان احنا نعمل حلقة عن الاوديو بوكس او الكتب الصوتية، وبما ان احنا برنامج جماهيري بيحب ينفذ اللي الناس بتقوله، فاحنا هنعمل اللي انتوا عايزينه. حلقة النهاردة عن الاوديو بوكس. ايه هي الاوديو بوكس؟ باختصار الاوديو بوكس معناها الكتب الصوتية، انك تكون مش حابب او مش قادر تقرأ كتاب معين فبتسمعه مقروء بصوت شخص اخر. الشخص ده اسمه الراوي او الناريتور. ايه مميزات الاوديو بوكس عن الكتب العادية؟ الاوديو بوكس بتوفر لك وقت كتير جدا. لو انت بتركب مواصلات وجنبك دوشة ومش عارف تقرأ ممكن تسمع. لو انت راجل ارستقراطي عندك عربية ممكن تسمع وانت سايق. بتحسن لغتك لو انت بتسمع بلغة غير اللغة العربية. واخيرا ان الراوي او الناريتور لو شخص موهوب بيدخلك في جو الرواية بصورة افضل بكتير من مجرد القراءة. ازاي اسمع اوديو بوكس؟ الاوديو بوكس لها نوعين من الابليكيشنز بيشغلوها. النوع الاول بيشغلها فقط، معنى كده ان انت مطلوب منك انك تحط الاوديو بوك على الابليكيشن وهو بيشغلها زي اي ميوزك بلاير عادي. والنوع الثاني بتقدر تنزل وتسمع الكتب من عليه مباشرة. بالنسبة للنوع الاول من التطبيقات، فالايفون مثلا فيه ابليكيشن ثابت وموجود اسمه بوكس. الابليكيشن ده بيساعدك تشغل اوديو بوك فقط، لكن الداونلود وتحميل الكتب نفسها من النت انت اللي بتعمله. الحقيقه مش عارف ان كان في ابلكيشنز زي كده في الاندرويد ولا لا، فالناس اللي بتستعمل ابلكيشنز من النوع ده على الاندرويد يا ريت يعرفونا في الكومنتات. المشكله اللي بتحصل لما بتحط اوديو بوك على موبايلك ان الموبايل بيتعامل معاه على انه مقطع موسيقى، وبالتالي لما هتقفله وتجرب ترجع له تاني هيبدا من الاول مش من الحته اللي انت وقفت عندها. المشكله دي انا هحلها لك. هسيب لكم في الديسكريبشن لينك الفيديو يعرفك ازاي ترفع اوديو بوك على الايفون بتاعك بحيث ان الايفون يتعامل معاك كاوديو بوك مش كمقطع موسيقى. بالنسبه للنوع الثاني من الابلكيشنز، فده بيتيح ليك انك تنزل وتسمع من عليه الكتب مباشره. في ابلكيشنز مخصصه للاوديو بوكس العربي، وفي ابلكيشنز مخصصه للاوديو بوكس الانجليش، وفي ابلكيشنز جامعه بين الاثنين. افضل امثله الابلكيشنز تقدر تسمع عليها كتب صوتيه بالعربي هي اقرأ لي وكتاب صوتي، وبتكون الكتب عليهم متقسمه كاتيجوريز: ادب رعب وادب ساخر وادب جريمه وسير ذاتيه وغيره. الابلكيشنز دي بتسمح لك تسمع بعض الكتب المجانيه اللي اغلبها بيكون كتب دينيه او كلاسيكيات قديمه، لكن عشان تسمع باقي الكتب هتحتاج انك تشترك. الحقيقه ان الاشتراك بتاعهم سعره كويس جدا وبيفتح لك كل الكتب الموجوده على الابلكيشن، زائد كمان انك ممكن تنزل الكتاب وتسمعه اوفلاين لو انت ما عندكش نت. اقرأ لي مثلا اشتراكه الشهري 38 جنيه، كتاب صوتي اشتراكه الشهري 53 جنيه. كلام فاضي يعني. الابلكيشنز المخصصه للكتب الانجليش بياتي على راسها اهم ابلكيشن اوديو بوكس في العالم وهو اوديبل. ده عليه الاف الكتب وبيتجدد يوميا، والناريتورز او رواه الكتب فيه موهوبين ومتخصصين جدا. معظم الكتب اللي بتدور عليها هتلاقيها عليه، لكن طبعا اشتراكه اغلى $15 في الشهر تقريبا. لكن مش دي المشكله. اشتراكك على اوديبل مش معناه انك معاك اكسس لكل الكتب الموجوده على الموقع. ده هو بيسمح لك تختار كتاب واحد بس في الشهر من اختيارك. اي كتاب تاني عايز تسمعه لازم تدفع سعره، وطبعا اسعارهم مش رخيصه. اوديبل كمان بيديك فتره ترايل شهر. دخل الكريدت كارد بتاعك وجرب شهر كامل، ولو ما عجبكش الموضوع ممكن تكنسل اشتراكك قبل ما الشهر يخلص. لكن للناس اللي ربنا مبحبحها عليهم والفلوس مش فارقه معاهم قوي، اوديبل هو اختيارك الاول. واخيرا الابلكيشنز اللي بتجمع بين الكتب الصوتيه العربي والانجليش. في ابلكيشن واحد مشهور اسمه ستوري تيل، وده بيجمع بين صفات كل الابلكيشنز اللي اتكلمنا عنها فوق. اولا في كتب عربي وانجليش. ثانيا الاشتراك بيفتح لك كل الكتب الموجوده على الابلكيشن مش كتاب واحد بس في الشهر. ثالثا اشتراكه رغم انه مش رخيص زي ابلكيشنز الكتب العربي الا انه مش غالي قوي زي اوديبل. رابعا الناريتورز او رواه الكتب الانجليش عليه هم نفسهم اللي على اوديبل، فتأكد دايما ان الكتاب اللي هتختاره هيكون متقن ومحكي كويس. واخيرا وده الاهم في رأيي، عليه سلسلة هاري بوتر بصوت ستيفن فراي. بس كده. اتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم وجاوبت على اسئلتكم. لو في اي اسئلة تاني تخص الاوديو بوكس او تخص اي موضوع تاني في القراءة سيبوها لنا في الكومنتات. ما تنسوش تعملوا فولو الاكونت انستجرام عشان تشوفوا الصور اللي بنزلها للكتب اللي بقراها اول باول. ما تنسوش تتابعوا بيج بتاع الكتب على فيسبوك وكوميونتي اليوتيوب عشان تقدروا تشاركوا باسئلتكم في حلقات سؤال وجواب اللي بتنزل كل فتره. وما تنسوش طبعا لايك وشير، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تشوفوا الفيديوهات اول ما تنزل. انا محمد شاري بتاع الكتب. سلام.
بتحسن لغتك لو بتسمع بلغة تانية غير العربية. واخيرا ان الشخص الراوي ده بتحسن لغتك لو انت بتقرأ بلغة غير العربية. بتسمع. انت بتسمع. انت بتقول حته ان هو بيفتح لك كتاب واحد في الشهر. دي هتبقى ايرور. اشتراكك على اوديبل مش معناه انك بتاخد اكسس لكل الكتب الموجودة على الموقع، لا هو بيسمح لك تختار كتاب واحد بس في الشهر تقرأه تسمعه. واحد متعلم كتب بتتقري، تيجي تقول تسمعه الايرور بيحصل ايرور في دماغك. اشتراكك على اوديبل مش معناه انك واخد اشتراكك على اوديبل مش معناه انك ايه انك معاك اكسس. ماشي.